السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة SR Cuisine. اليوم جيتكم بطبق اللي هو طاجين تاع البكبوكة revisité باللحم. تابعوني في المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، فيديو جديد ونهار جديد. اللي شافني الصباح صباح الخير عليه، واللي لحقت عليه العشية مساء الخير عليكم. اليوم جيتكم طبق جديد، انا كل يوم نقول جديد. طبق تاع البكبوكه. عندي البكبوكه بصح ماشي تاع جلود، عندي بكبوكه تاع اللحم. شاط لي شي لحم، قلت على ما انا خممت، قلت على ما نسيش بكبوكه نبدلو خير من الجلد، هو اللحم. اللحم يجي بنين. على بركة الله عندي هنا اللحم، ها هو قطعته صغير كامل كي تاع les brochettes، قطعته صغيور هكذا. عندي كمية الله يبارك. هاي عندي الحميصه، عندي الفلفل العكري، عندي الثوم، عندي الحشيش، عندي هنا عندي الملح، كروية، كزبر حب، فلفل كحل حب، عندي الثوم، عندي شوية قارص باش اللحم يزيد يطرى، وعندي بصل وطماطيش. على بركة الله نحط اليوم نطيب، كان نطيب فيها الطاجين. هاد الطاجين يحب الثقيل، يحب الثقيل، تبطاي عليه هكذا. قلت انا يعني ندوزنها هنا، نوسيو هكذا، نرميو اللحم بسم الله هكذا. هذه دق يجيب لكم ربي كبير، بصح كي يبدا يسخن وكلش يصغر هكذا. على بركة الله هكذا زيدوا له التوابل تاعو كامل. هذه الثوم، ثوم، العكري، ملح، كروية، كزبر محب، الفلفل كحل حب هكذا، زيت هكذا. وهذه نص مغرفة تاع قارص، حميصة، خاطر الحميصة ماشي طيبة، طيبة مع اللحم. هكذا نحركوها ونرجع لكم. هاني حركتها هكذا، دخلت لها التوابل كامل في قلبها. نزيدوا لها حشيش هكذا من فوق، حطوها فوق النار كي تبدا تغلي شوية نرجع معكم. هاي من بعد حطيتها فوق النار هنا تتجمر بشوية بشوية بالحاره حطيتها. دوك نغطيوها وخليوها على راحتها ومن بعد نرجعوا ليها هكذا. هكذا رميو لها البصل. هذا ما قطرة ما زدتهالهاش، ها هي اللي تلقت الماء. ها هي بشوية بشوية. ها نرميو لها البصل بسم الله هكذا حتى يدبل البصل كامل، ومن بعد باش نرميو الطماطيش هكذا هكذا. هكذا بصل كامل، البصل نرميوه نحطوه على وجه القدرة، على وجه الطاجين هكذا. ومن بعد كي يدبال ويتجمر زيدو الطوماطيش، من بعد نطفيو لها هكذا. هاك راكو تشوفوا هاك هكذا. نغطيو كامل هذيك الحيمه كامل، نغطيوها بالبصل. ومن بعد هذا البصل يتكراميليزا يولي. يشهي دايب كي الزبدة. نزيدو البصل، نزيدو الطوماطيش على بركة الله. دوك هذيك نغطيوها. هكذا غطيوها، خليوها à petit feu وطيب في غردها، ومن نرجع لكم. هاي من بعد ما رميت البصل وتجمر، اهو نزيدو الطوماطيش كيف كيف. هكذا نزيدو الطوماطيش هكذا. هكذا يزيد يتجمر معاها بشوية، خاطر اللحم راه طاب 70%. ما ننساوش بلي هذا بقري راهو ماشي غلمي، 70% طاب. ها هذه بلا ما نحلف قطرة ما زدتهالو. شوفوا المرقه الله يبارك، شوفوا المرقه او طاب يتجمر، راه غير في مرقته راه يتجمر. دوك يزيد الطوماطيش يطلق ماه، بصل يطلق ماه. انا نقول ما زدتلوش كامل الماء. نرميولو شوية حشيش يزيد البنه على البنه هكذا، وكي يطيب صحن التقديم. هاي من بعد ما طابت وتجمرت، هاي الله يبارك ما شاء الله. هذه ما تستاهلش like و j'aime، الله يبارك. هايك طفيولها هكذا. دوك نحطوها فوق طابله للتقديم وراكم معايا. هاهم بعد ما طاب وتعسل هاد البكبوكه الله الله، نزيدو نشبحوها بشوية حشيش، شبحت الصفرة الحشيش تاعها. البكبوكه هي اللي بالحشيش هي اللي تشبح هكذا هكذا. سمحونا اللي تشهى، يعطيكم الصحة. ما تنساونيش في j'aime partage فضلا وليس أمرا. هذه بكبوكة تاع اللحم عاودناها revisitée اللي في عطي جلودة سيناها اللحم. وعقب الفيديو واحد آخر إن شاء الله.